המאבק האנושי, ובסיכומו של דבר יסחוף עוד כוחות ועוד כוחות, אלה שמסכימים איתו מבחינה פוליטית, אלה שלא מסכימים איתו מבחינה פוליטית. זה איוב קרא. תודה רבה. תודה רבה. יש לנו, אני מקווה מאוד שיש לנו, כרגע מנדי ספדי מנסה ליצור קשר עם איש אופוזיציה סורי, שידבר, מראשי אופוזיציה הסורי שידבר איתנו. נו מנדי, יש הצלחה? تفضل أخ أحمد. تفضل احكي. من مدينة حمص. أيها السيدات والسادة، يا أحرار دولة إسرائيل. הוא מחומס, חבר'ה מחומס, אני אתרגם. لأنشاء خفش بإسرائيل. לאנשי החופש בישראל. תרגם. שים הרמקול. ألو تسمعون؟ تفضل. أيها السيدات والسادة، يا أحرار دولة إسرائيل من عرب ويهود ودروز وروس وكافة مكونات المجتمع الإسرائيلي، السلام عليكم، شالوم، здравствуйте، هيلو. بداية أنا هنا لكي أعبر عن شكري. זה בעיית האינטרנט בסוריה. أنا هنا لكي أعبر عن شكري لكم على دعمكم وتضامنكم مع ثورة الحرية والكرامة في سوريا، وأرجو منكم أن توصلوا هذه الرسالة إلى الحكومة الروسية كونكم متظاهرين الآن أمام سفارتهم. إحصائيات الثورة حتى تاريخ اليوم 361 من الثورة الموافق 9 مارس يوم الجمعة آذار 2012. ضحايا الثورة تجاوزت 10,376. ضحايا الثورة من الأطفال 744، يعني كل يوم في طفلين عنا يموتون. ضحايا الثورة من الإناث 627. الجرحى 35,000. المفقودين 65,000. ضحايا الثورة الذين ماتوا تحت التعذيب 439 إنسان. المعتقلون حاليا حوالي 212,000. اللاجئون السوريون منذ بداية الثورة 20,627. اللاجئون السوريون في تركيا 10,227. اللاجئون في لبنان السوريون 6,400 شخص. اللاجئون السوريون في الأردن 4,000. أود منكم أن توصلوا هذه الرسالة إلى رئيس روسيا الاتحادية دمتري ميدفيديف، السيد رئيس الوزراء فلاديمير بوتين. الشعب السوري لن ينسى أنكم شركاء مع النظام الأسدي لقتل السوريين، فلا شكر لكم، وأيديكم تلطخت بدماء السوريين، والتاريخ سوف يسجل أن هذه وصمة عار طبعت على جبين حكام روسيا. أرجو أن توصلوا رسالة إلى الشعب الإسرائيلي والحكومة الإسرائيلية. نطالبكم بدعم الثورة السورية، ثورة الحرية والكرامة، والتخلي عن النظام الأسدي الشيعي الفاشي الإرهابي الذي يقتل شعبه ويدعم الحركات الإرهابية مثل حزب الله التي تطلق الصواريخ على سكان إسرائيل. تشارك النظام الأسدي بقتل السوريين، وكلنا شاهد كيف صواريخ حزب الله سقطت على منطقة الزبداني جنوب غرب دمشق في ريف دمشق، وتم أسر العديد من مقاتلين حزب الله وإيران بيد الثوار السوريين، وتدوين اعترافاتهم أنهم يدعموا النظام الأسدي، وإيران تدعم بقوة النظام المجرم الأسدي، وبنفس الوقت تهدد إسرائيل وتهدد أمن إسرائيل وشعب إسرائيل. ومحمود أحمدي نجاد أكثر من مرة هدد بمحو إسرائيل من على الخريطة، وقريبا سوف يمتلك قنبلة نووية ويرميها على إسرائيل لتنفيذ تهديداته. إذا أيها السادة، أيها الحضور، إذا عدونا وعدوكم اليوم واحد، وهو النظام الأسدي، الحزب اللاتي، حسن خان الله الشيعي الإيراني، بشار أسد المجرم، هتلر القرن 21، هتلر سوريا الذي يحتل سوريا منذ 4 عقود. نحن نريد الحرية والأمن والسلام، وأنتم تريدون الأمن والسلام. معنى هذا هدفنا واحد وعدونا واحد.
لذلك من مصلحة إسرائيل والشعب الإسرائيلي دعم مطالبنا وتخلي عن نظام آل الأسد القاتل الإرهابي الذي يدعم التطرف الديني مثل الإخوان المسلمين والتطرف الشيعي مثل حزب الله. نحن الوطنيين الأحرار السوريين نمثل الأكثرية السنية الوسطية في سوريا، ولسنا سلفيين ولا إخوان مسلمين ولا وهابيين. بنفس الوقت نلاحظ تركيا والسعودية وقطر تدعم الإخوان المسلمين وتدعم الوهابيين والسلفيين. وختاما أرجو منكم أن تدعموا ثورتنا والنصر لشعبنا السني المنتفض. عاشت سوريا حرة أبية. وأخيرا أشكر ابن جولان البار نائب الوزير أيوب قارة ومستشاره الأستاذ مندي الصفدي، والسلام عليكم. שוקרן, דוקטור. טוב, דיבר איתנו אחד האנשים שמן הסתם אני לא יכול להגיד מה השם שלו, מרסטן שבחומס. קודם כל הוא עמד לנו את מספר ההרוגים, מספר הפצועים, מספר הילדים, האנשים והמבוגרים, ומספר האנשים שנעדרים עד עכשיו. מספר ההרוגים הוא מונה אותם ב-10,000, 13,250, שמתוכם הוא מחלק את מספר הילדים והאנשים והגברים. 740 ילדים ותינוקות. וישנם עוד 75,000 אנשים נעדרים, שאף אחד לא יודע איפה הם נמצאים. ו-200,000 שברחו לטורקיה ולמקומות אחרים. קודם כל הוא ביקש להודות לעם בישראל ולכם באופן אישי אחד על האנושיות שיש בכם, על העמידה האיתנה שלכם למען העם הסורי,